مفيش حاجة في الدنيا دي بجد يا جماعة ليها قيمة، لا حول ولا قوة إلا بالله. صورة صادمة أظهرت تغيير ملامحه بالكامل. ابنة الفنان المصري مي بحر درويش تصدم رواد التواصل بصورة لوالدها وهو على فراش المرض. ربنا يلطف بيه ويهون عليه ويشفيه ويعافيه يا رب العالمين. يا بلدنا يا بلد، هو مين امتى الولد بيخاف من امه لما في ضلمه تضمه؟ صدقيني خفت منك، خفت منك صدقيني. ربنا يشفيك ويعافيك يا رب العالمين.